طيب دكتور، الشخير وأسبابه وعلاجه. طبعا الشخير يصدر عن ضيق في مجرى النفس، فلو بدأنا من فتحات الأنف إلى ما يعدي اللهاه وسقف الحلق، أي تضيق في أي مكان من الأماكن هذه يسبب الشخير. لحميات نعم، انحراف شديد في الحاجز الأنفي نعم، التهابات مسببة تورمات نعم، ضعف في سقف الحلق، سمنة، محيط الرقبة، والأشياء هذه أي شيء يسبب تضيق في مجرى النفس يسبب الشخير. علاج بمعرفة السبب. كل سبب وله طريقة علاج. التهاب مثلا زي اللي احنا نتكلم موضوعنا اليوم، تعالج الالتهاب وغالبا يتحسن بعده. وجود سبب مثلا ميلان أو لحميات ما ينحل مهما كان إلا بإجراء جراحي. طيب. فعلى حسب السبب. طيب دكتور، مكان الانسداد عشان نرجع لك. لا سؤال والله مهم. طيب بس بكمل على نفس السؤال عشان ما نطلع من الشخير. طيب دكتور، واحد ما كان يشاخر. ايوه عرفت. ما كان يشاخر، ما خرج شخير يعني. وفجأة يعني غبت عنه سنة وجيت نفس الشخص طالع مطرب شخير. ايش الاختلاف؟ يعني الرجل هذا قبل، يعني نقول في الثلاثينات، وقبل سنة ما كان يشاخر، بعد سنة وضعه في الشخير مؤذي. صح، كل شيء وله بداية سبحان الله. يعني ممكن يكون تغير وزنه، ممكن يكون بسبب الحساسية أو شيء، كان عنده حساسية في الأنف سوت لحميات أو انسداد أو شيء. ضروري زي هذا الشخص يفحص بزيارة أي طبيب، فحص بسيط للأنف يقدر يقول مثلا سبب الشخير لقينا الشيء الفلاني أو تحتاج العلاج الفلاني. الملاحظ أن احنا نهمل الصراحة علاج خصوصا الحساسية. نادرا تلقى حد. المرضى اللي يجون يعطيهم البخاخ ويجيني مثلا بعد شهر أقول لها استخدمت البخاخ، يقول باقي ما تحسنت، استخدمت يومين ثلاثة وضيعه، ولا حط في السيارة ولا حط في الثلاجة ونسيه. فما احنا نهتم بالعلاج بشكل